صباح الخير، صباح الفل والياسمين. وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. رجعت لكم فيديو بعد غيبة طويلة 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 هكا، هاو رجعت نخدم والصغار يقراو وما عادش نلقى الحق وقت باش نصور، نهار يتعدى يجري. هوني باش نحضر معاكم قهيوتي كالعادة، عملت قهوة حليب. حطيت كعيبة الكرواسون هذيك باش نفطر بها. هوني باش نصفي الحليب، خاطر ساعات تجي فيك الفريرة قداش نكرهها هذيك. ونحط الصفاية ديما في القهوة. هذا هو فطوري حاسي. حاسيلو السكر هذايا الدواب باش نكرهو، ما يذوبش فيسع في القهوة، وانا السكر الملح العادي ما عندي برشا ما لقيتوش. هوني بعد ما فطرت انا والكل حضرت لهم جت صغاري لهنا، خديت لهم الياغورت هذايا جوكي، ومعاها عملت لهم هذيك الخبز ال carré هذيك بالشوكولا. خديت لهم حاسيلو الجمعة هذايا للمجة، خديت زوز باكوات خبز هكاكا، وخديت حكة شوكولاتة كبيرة بوكيلو. حاسيلو قلت هاكا للمجة، معناها حكة شوكولاتة أكيد باش تشدني أكثر من جمعة، أما الخبز زوز باكوات هذوما شدوني جمعة واحدة كهو. خديت لهم معاه ياغورت، كل مرة نوع يعني بتاع ياغورت. حاسيلو كي لمجة تحسها صحية شوية، خاطر ما ياكلوش هكا الخضر في اللمجة. هوني جيت بيكم لبيت النوم بعد ما صغار مشاو يقراو، خملت فرشي ومن بعد فوحته بال air fresh هذا، خديته من عزيزة وقتها جابوه برومو 3500 يظهرلي. حاسيلو ريحته تهبل، راهي تقعد معناها في الدار تشد، يعني مش هكا فيسع فيسع تتنحى. كاو عملت تنظيمة لل coiffeuse فيسع فيسع، لميت هكا المكياج في ال trousse كاو، ولهني كملتها. ومن بعد مشيت لبيت بناتي. هوني كيف كيف نظفت هكا الفرش، نفضته وفرشت له كل ملحفة. هوني نحط لهم الكريم نتاعهم هذاك اللي ترطب الجلدة الشايحة والكل، هذيك طيارة على الاخر. الكريم نتاع شعرهم والبارفان نتاعهم كل صباحة وكذوكم استعملوهم قبل ماشيين للقراية، كي نرجعهم من بعد حاسيلو في بلاصتهم غاديكا. وكيف كيف فوحت لهم الفرش بال air fresh. وهوني كملت البيت. هوني صورت لكم لهنا كي يروحوا حاسيلو نقولهم حطوا كراتبكم غاديكا منظمين، ما تقعدوش تلعبوا بهم وتفرطوا فيهم هكا. ولهنا حاسيلو روحوا باش يفطروا هما، قلت خلينا نعمل بيكم دورة. حاسيلو صورت هالفيديو كيف بالسيف، كل مرة نصور حويجة. هوني زادا كيف كيف عملت تنظيفة للخزانة بتاعهم الصباح كي على راحتي نطوي الحوايج. حاسيلو طويت لهم حوايجهم اللي يقراو بهم هكا من فوق، والطاقة الثانية الحوايج بتاع الدار. وهوني حطينا باش نفطرو، عملت فطور خف لف فيسع فيسع، عملت حاسيلو مقلي كي عظم وكويكا وبطاطا، وعملت هذيك كل الشكشوكة فقست فيها حاسيلو عظم، خاطر من بعد باش نطيب ملوخية في العشاء. هوني خرجت قضيت حاسيلو القضيت اللي ناقصيني للدار، هذيك خذيت اللحم والملوخية وريتكم باش نطيب بيها من بعد. هوني هذاك salami cheval الكاسكروتات. هوني خذيت مرقاز، حاسيلو كل حاجة خذيتها باش نطيب بها حاجة، يعني باش ننظم الجمعة كل يوم شنو نطيب. المرقاز خذيته باش نعمل بيه مرة عجة ومرة باش نعمل كفتاجي ونقلي معاه مرقاز. خذيت كيلو جبن موتزاريلا هذاك يشدني شهر، خاطر بناتي يحبوا ياسر البيتزا. خذيتها 200 غرام زرير هذاك حبيت نذوقو، مكتوب عليه زرير الرويالة، ما عجبنيش، هو الكيلو ب60,000 بتاعو ما عجبنيش، مش طيارة يعني. خذيت باكو papier mouchoir كيف كيف للكاسكروتات للصغار كي يعملوا كاسكروتات نستحقلو. لقينا الحليب مكدس زادا كيف كيف، خذيت ستيكة حليب، وخذيت مواد تنظيف نتاع الشهر يعني اللي ناقصيني. خذيت cajoline هذاكا، ما كيف كيف ريحته اول مرة نجربه، ال violet ما عجبنيش، الازرق خير برشا. خذيت الشوك للتواليت حشاكم، خذيت هذاك للمعول، بصراحة ما عادش نبدلو ويشدني شهر presque راهو هذاك، خاطر اساسا ما يشدنيش جملة البريل. خذيت فواح للمسحان، هذاك يشدني جمعة برك فواح، خاطر كل يوم وانا نمسح. خذيت حكاكة هذايا، خاطر الحكاكات تاع السوق بصراحة ما يعجبونيش ياسر، هكا جويدين وصغار. هذايا حكاكات زادا spécial خشين معناها تحفونين، خذيت فيهم 4 كعبات يظهرلي. خذيت جافيل كيف كيف 3 إترات مع إترا بلاش 4 إترات. والأومو تاع الماكينة عندي، وال gel machine كيف كيف عندي، هذاك علاش ما خذيتش. هوني نظمت الحاجات باش نحطو في الفريغو قبل ما يفسدوا. حطيت اللحم في حكة، حطيت المرقاز، قصبت الجبن مش كل مرة نجبد حكة هكا، وحطيت الملوخية في حكة باللار. هوني باش نسكرهم ونحطهم في الفريغو. هوني ركبت الملوخية حسيلو طابت، كان في الليل مأخر، طابت يمكن 8:30 9، تني ركبتها العشية. Fire. Stay fire. Stay fire. Wow.